القصة ديالي بدات ملي لقيت راسي ساكنة في واحد البلاصة محال واش كتبان حتى في الخريطه. ما هي مدينه، ما هي village، ما هي جماعه، ما هي قريه. فيها chantier و rond-point كي المقله وجوج حوانت و lycée ومدرسة ابتدائية وحمام والناس السكان بما فيهم انا، واحد البنت بسيطة على قد الحال. كنت ساكنة في واحد الحي بسيط، اصلا البلاصة كلها بسيطه. انا واحد البنت حاليا في بداية العشرينات، وملي كنت صغيرة كنت سكوتيه ودرويشه وداخله سوق راسي، وراسي هاني وثقيل كي الحجره، ما فيا طيران، ما فيا تصاحيب، ما فيا تسلقيط. بقيت هكاك عايشه بحال الفراشة الهائمه، المدرسة الدار، الدار المدرسه، شوية ديال اللعب وصافي. ايوا عشت واحد الحياة بسيطة ما فيها حتى شي حاجة مثيرة للاهتمام. وانا نكبر ووصلت على ال lycée وليت مراهقة ودخلت كنقرا في هذاك ال lycée الوحيد اللي عندنا في هذيك القنت. ايوا كانت الامور مزيانه في الاول حتى تعرفت على دوك الطيور جهنم ديال ال lycée. واحد ثلاثة ديال البنات داك النوع اللي كيكون عندهم 17 عام ولابسين الطابليه ديال 12 عام، ما يخافوا من المدير، ما يدسروا حارس عام، ما يهمهم اساتذة، ما مسوقاتش. هما ماليه ال lycée. هما دائما استعمال الزمن عامر من 8 ل 6 ومن 2 من 8 ل 12 ومن 2 ل 6. ديما هما قاريات واخا ما قارياتش، ديما هما كاينين تما حاضرات. ثلاثة ما كيتفارقوش كي رجلي الميده، الرموش والعكار وال fard à joues والشعورات والضفار والحجبان بحال رسمتيهم بصبعك. اللي تغيبات منهم ولا تعطلات ولا سلتات شي ساعة ومشات عند الحارس العام باش تشد الورقة، هو اللي كيمشي يجيب ولي امره ماشي هي. المهم دخلت معهم انا في المعمعة ولاو صحاباتي، ودخلت مع هاد النوع ديال الفتيات. ايوا صافي دسروني على الدخول والخروج، ودسروني على السليت، ودسروني على العصير حدا ال lycée. وليت الا خرجت مع الربعه ما نمشي للدار حتى للستة، الا ما قارياش شي نهار كنمشي غير نبقى تما جالسة حاضيه الغادي والجاي والضحك والنشاط وهكذا. مشات ديك الفراشة الهائمه ولات الذبابة الحليمه. ايوا صافي زعمت وتخلطت عليا المراهقة مع الزعامه مع الهرمونات، ولات عطيها غير التقوقيز، ما كاين لا قرايه لا والو. كانت الفوبيا اللي عندي هي شي نهار نتلاقى خويا ولا يعرفني ما كايناش، ولا يشوفني جالسة تما حدا ال lycée، ولا يعيق بيا ولا شي حاجة. كان خويا حاكم فينا وما كنقدوش نتحركوا قدامه كاغلبيه الاخوة. كان طويل ويابس ومعظم كي تغنجه، تشوفيه وتشوفيه ممدوح. ايوا واخا هكاك، واخا كانوا فيه غير العظام، ولكن كان مسموم وصعيب، ولا ضربك تغيبي سيمانه. واخا هو اللي شديتيه كله دكيتيه وغربلتيه خرج لك ربعه ديال الكالسيوم. كان سميتو مصطفى، اول مصطفى رقيق شفت حتى عييت في الدنيا وعشت فيها ما عشت، عمري ما شفت شي مصطفى ضعيف. ديما مصطفى الطول والعرض والكتله الحجميه. ايوا هي هذيك السيد ما عمرنو حصلني، دائما انا غادية جاية جالسة حدا ال lycée عاصره، جالسة مع دوك البنات دوك ثلاثة كي الجاسوسات، دائما سلت السوايع عمرنو ما حصلني. حتى لواحد النهار ضروري كيجي واحد النهار ديال النهاية ديال شي حاجة. واحد النهار كالعادة كنا قاريين ما بينا ما علينا حتى لديك فاش دخلنا في العشية، وهما يقولوا الاساتذة حكا ما حكا كاين الاضراب، وقع شي plan ما بقوش باغيين يقراو في هذاك ال lycée كامل، وهما يقولوا لنا سيروا في حالكم ما كاينه قرايه. صافي وتكب داك ال lycée وخرجنا كاملين كي تلقتي النعاج. التلاميذ ديال ال lycée اسعد حاجة عندهم هي اللي قلتي لهم راه كاين الاضراب ولا ما كايناش القراية اليوم، وتسمعي في داك ال couloir ات وي كوك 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 كنجريو بحال تلقتي النعاج تماما. صافي تكب داكشي مع الباب ديال ال lycée، شي مشى لدارهم، شي بقى تمايا، شي مجمع، شي كيضحك، شي كل واحد فين شدها. انا ماشي من دوك اللي مشاو لديورهم كالعادة، جلست تما، جلست مع دوك صحاباتي رجلي الميده، هما كل وحده وحده وانا جالسة حداهم بحال خديديمتهم. المهم مجمعة والضحك والنشاط وقولها وضحك عليها. المصيبة ان اختي كانت كتقرا معايا في نفس ال lycée، حيت اصلا lycée واحد اللي كاين. كانت كبر مني، هي غير خرجت ومشات direct للدار. هي الفتاة الصالحة ما عندهاش خيطي زيتي ولا تجلس ولا تضيع السوايع ولا تبقى حاطه تمايا مسعوده للبروده، لا عاش ولا كان وما كترضاش، عاطيه القيمة لراسها. سبحان الله راه كيكونوا جوج خواتات، وحده هكا وحده هكا. ايوا. وصافي مشات البنت للدار، انا ما ديت ما جبت، بقيت جالسة تما كنضحكوا كنجمعوا التليفونات، وهادي قالت والدراري والبنات وبرق بلق وضربني انت في يديك ونضربك انا في يديا، والضحك وها هو كيكي وها هو كيكي وها هو كيكي، والضحك راه فينا. صافي انا غارقة في هذاك الجو وانا نسمع سعاد وسعاد سعاد. الدورة اللي كندور وهو يبان ليا مع ديك الدورة اللي درت بداك العرض البطيء وداك الرعب، بحال ديك الدورة ديال دوك المسلسلات الهندية اللي كيزيدوا دوك المؤثرات بزاف، هكاك اللي طرا ليا. صافي وانا ندور بحال هكا وانا نطلع عينيا للسما وهبطهم للارض، وكتبان ليا السبر ديالته هو كيلبس 53، السبر ديالها قد الكونه ديال الدراري الصغار. وطلعت عينيا وبقيت مطلعاهم حتى بان ليا راسو مخشي في الضباب، طويل هو وخاوي لدرجة رجليه في الارض وراسو في الضباب. صافي وانا نعرفو خويا مصطفى، تعيط لي عيط ليا وسعاد وسعاد، عرفت صوتو. عاد مني درت تاكدت، تجمد الدم في عروقي، تصدمت ملي عرفتو هو. قلبي دار واحد الضربة مدويه وتعقدو مصارني بالخلعه. صافي وهو يدير فيا واحد الشوفه وقال لي سعاد اش كديري هنا، اش كديري هنا؟ قلت له القراية مصطفى. قال لي ما كاينه قرايه، يلا الدار يلا الدار. نسيت انا بلي اختي راه عارفه راه كاين الاضراب، ومشات للدار وعرف هو بلي كاين الاضراب. صافي قلت ليه راه قارية خويا، قال لي قلت لك زيدي قدامي وزيدي قدامي، وانا نزيد مع الطريق باش نمشي مع الزنقة اللي غتديني للدار. يلا درت واحد جوج خطوات زدق دق دق دق، وانا نحس بواحد الركله في ظهري وانا نقز بحال ديك الدجاجة المذبوحه، طرت في الهواء حتى طحت في الجهة المقابلة ديال الشانطي الاخر. جمعني مصطفى بواحد النص، ديك الرجل عنده واخا تشوفيها رقيقه والجلد على العظم، ولكن بحال ضربك بشي مادريه. صافي وانا نتنشر في هذاك الشانطي وضحك فيا العادي والبادي، اللي يسوى واللي ما يسواش، الغادي والجاي، الطالع والهابط. عمرو عينيا وفمي بالتراب، ما رضيتش في ال lycée نتشوه بحال هكاك كنت مرغد بحال هكاك. اش هاد الشوهه، اش هاد الفضيحة، بكثرة الاحراج تقالوا عليا مفاصلي ورجليا وعظامي ما قديتش نوض. والناس ها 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 كي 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 ها ها كي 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 عليا، عارفيني بلي خويا اللي صيفطني بهذيك الدقة. وال lycée وهذاك العمر والمراهقه ما حلت راسي، كنقول كون غير ديت يا ربي الروح، استغفر الله العظيم. ايوا داك مصطفى ما بقيت فيه، ما عاوني ما حن عليا ما شفق عليا، خلاني هكاك مرمده حتى نط لراسي وسست دوك الحوايج، انا فضت ديك الغبرة ونتكل الكلبة. انا كنسوس في ديك الغبرة وكنفض راسي ونفض شعري ونمسح وجهي ونشوف الناس كيضحكوا عليا والبكا هيق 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 هيق، ما رضيتش ما حملت راسي. صافي وانا نكمل طريقي ومشيت للدار ودخلت وكنبكي نبكي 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 ونقول ما بكيتش، ودرت لهم واحد الحالة ديال العزاء. ايوا وجا هو لحق عليا للدار وكان غيكمل عليا، قال لهم جالسة حدا ال lycée وما كايناش القراية وحنا ما عندناش الدريات اللي جالسة وياك، حتى هو ما سكتش بحال اللي درتي ليه ال prise. كان غير عاود ليا السلخه، الا ان امي مسكينه دخلات وقالت ليه صافي بعد منها، وفكات الجوقه وبرد هذاك السوق. وكان هذاك واحد الدرس قاسي خديته في الحياة، عمرني مازال ما فلت شي ساعة ولا جلست حدا ال lycée ولا عصرت في شي بلاصة. على الاقل هذيك المراهقة او داكشي اللي تبقى فيها دوزتو بسلام. ايوا مرت السنين وشديت الباك ونجحت فيه ودفعت la fac ومشيت نتقيد في la fac، وجاية في واحد المدينة بعيدة جدا على مدينتنا. كما قلت لكم حنا اصلا داك القنت فين ساكنين ما فيه والو، لا la fac لا حتى حاجة، يا ربي غير تلقاي فيه سبيطار وهكذا. سكنت مع البنات كحال الطلبة، وبديت هذيك المرحلة الجديدة من حياتي كطالبه، وبديت كنقرا وكنمشي وكنجي، وتا انا كنطيب ونتقدى والبوطه الصغيرة والمقله والبونجه وديك التمشكوت وداك الحالة. وبديت معتمدة على راسي وكنخرج مع البنات، ولا بغيو نشريو شي حاجة نبقى نقولوا ليه عافاك سيدي نقص لينا درهم حنا غير طلبه، الا قال لك 100 درهم تقولي واش بغيتي 30 ريال وهكذا. مضينا مع الوقت وتحكينا مع الزمان. La fac واحد التجربة في الحياة وواحد stage زوين خاص اي واحد يدوزو، خصوصا الا كانت بعيدة على داركم وغادي تسكني بعيدة. ايوا مضيت وتحكيت وليت ماضيه من جوج جوايه، ولكن لكل جواد كبوه، وضروري شي نهار تزلقي شي هكا ولا هكا. ايوا صافي جات هذيك الوقيته اللي غنزلق فيها انا واحد الزلقه. واحد النهار من هاد الايام اللي غنخرج فيها نتسخر نجيب خبيزه، خرجت وبقيت غادية هازه واحد 60 ريال كتقرقب في يديا باش نجيب واحد 3 الخبزات، وهو يوقف عليا واحد الجمال رباني اعطاه الله الطول والعرض والارتفاع والمساحة والحجم والكتله الحجميه، شي سنينات منظمين وبيضين ومقادين حسن من حياتي ومستقبلي، الحجبان حجبان والرموش رموش والعينين كحلين وداك الشعر فن، ما تختاري من الرجالة غير هو. ايوا صافي طلعت فيه عينيا وعجبني وشفت فيه وتسقاو عويناتي وتخضروا. واحد الحاجة اللي جاتني فيه غريبة هو ان اللحية مكرطها من الجدر وجهه ملط كي التبصيل. في واحد الجزء من الثانية قلت كون غير كانت عنده اللحية باش تكتمل هاد اللوحة الفنية الربانية الجميلة، طول الجمال واللحية والعرض والارتفاع، جنة الله على ارضه. ايوا صافي بقى عليا انيسة انيسة وديك الهضرة بالفصحى وشوية ديال الدارجة وجوج كلمات بالفرنسي وحده من هنا وحده من لهيه، وهو يسولني واحد السؤال. اول سؤال قال لي انيسة نسولك واحد السؤال، واش نتيا بعدا فايت 18 عام؟ وكيضحك وهو يقول لي راسي هذا بعدا عنده الامور مضبوطة ولا مولف بالتخلويض ومولف بالقصيرات، هذا السؤال ماشي عادي يسولوا لك شي راجل واش انت بعدا فايت 18 عام، ياك ما هذا ناوي على شي حاجة وخايف يطيح في شي plan تاع القاصر ولا. صافي هو يسولني، هو حقا تحقيقا انا كنت ديك الساعة صغيرة يلاه طلعت la fac، زيد عليها اصلا انا صغيرة في الحجم شوي كيك بنادمه دوشي لي غير في الزلافه، كان بان كنقرا في التحضيري واخا انا كنقرا في la fac. صافي وانا نقول ليه ايه فايته 18 عام انا adulte. ايوا صافي هو يقول لي واحد الجملة طويلة عريضة منظمة موجدها هو مولف وقيله بهذا الشيء، هو يقول لي معاك عبد العظيم 27 سنة ولد هاد المدينة خدام هنايا، ولكن ماشي ولد هاد المدينة ابا عن جد غير خدام فيها. صافي وعطاني داك التعريف الحامض المغمل القديم، ديك السلام معاك فلان، كيفاش معاك فلان، واش حنا كنتعارفوا ولا غتهضر معايا ولا جالسين في نغمة واتاي. حملتو قبلتو الى حد ما بغاوهش عظامي ملي قال لي هكاك بحال الا عصرتي لي الحامض في عينيا. صافي قلت ليه واخا مزيان ودي عبد العظيم، وبقى عليا كيعاود ليا شي نكات شي نكات شي نكات غامرين، ودرت عليهم الرتيله وبقاو كيضحكوا حتى شي واحد الا داك خالك اللي كيجي عندكم نهار الحد ولا شي عمك كبير في العمر ولا باك اللي كيبقاو يصيفطوا لك في واتساب وكتبلوكيهم في الاخر، دوك النكات ديال خالي بالضبط اللي كيصيفط ليا. قال لي هذا واحد السيد شرب القهوة وتوحل ليه الكراسة، ها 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 ها. انا كنشوف فيه واش نضحك واش نسكت واش نقول ليه حامضه واش. صافي خليته، العقل اللي عندي خصو يقول لي قولي لهاد الزمر الله يعاونو سيري في حالك، ولكن الجمال ديالو ما خلانيش نقول ليه الله يعاونو نمشي في حالي. الزين صعيب وكيدير الفتنة. يلاه كدوز واحد النكتة وكنقول الحمد لله دوز هذيك النكتة ويقول لي الاخرى بغيتي تسمعي شي نكتة نضحكك شوية، كنقول ليه هي قول هادشي حنا يلاه تعرفنا وغاديين كنتمشاو، وانا هزه ديك 60 ريال مازال كاع ما شريتش الخبز. داك الطاجين اللي موجدين انا والبنات في ال chambre كون راه براد وتكلاصه، وهما غير كيتسناوني نجيب الخبز مساكن ونجي ناكل نتعشى، وانا جالسة مقابله الحب بالحامض المصير. صافي قلت ليه قول نسمع النكتة الثانية. قال لي عرفتي هذا واحد واقف كيتسنى صاحبه في الشوكة وهي تدقو ها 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 ها، وكيضحك على النكت ديالو كيتفرشخ ويقول ما ضحكتش وكنشوف انا واش نضحك واش نهرب واش اش غندير، اش هاد الشخصية. صافي من بعد طرخه معايا وقال لي انا راه خدام في هاد الشيء ديال المخزن، وانا نقول هكاك داكشي علاش مكرط اللحية. صافي تعارفنا، عطيتو النمرة عطاني النمرة، بقينا كنهضروا انا وياه وفيه الدواوي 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 الدواوي، كيهضر بزاف بحال مركبة ليه الحجرة. وانا عدويا، وعدويا هو الراجل اللي كيدوي بزاف. اصلا الكلام والهضره راه ديال العيالات ماشي ديال الرجاله. المهم دو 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 دو, دو داك السيد ما كيساليش، كيصفر هاد الكوكوت والنكت الحامضين، واحد الشخصية ثقيل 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 على القلب، بحال ديك الثقاله د الحمام باش كيسدوا الباب، ديك الخشبة اللي كيكونوا معلقينها في داك الباب ديال الحمام. انا غير ساكته ومتحمله، والصغر و la fac كيبان لي زعما واهلي، زعما راني طحت على مولاي عابد والزين والجمال والاسنان البيضاء المتراصه. صافي وهو يكملها وجملها وهو يبدا يصيفط لي الشعر، ومعه هو ما كيفهمش في الشعر، كيصيفط لي داك الشعر اللي ما عنده حتى معنى لا ساس لا راس وحامض، داكشي اللي كيكونوا كيسكرينيو ويحطوه في فيسبوك. راه قلت لك بحال الا تصاحبتي مع شي خالك قديم مازال كيصيفط لك صباح الخير وسط الدلاحه، صوت صفيري البلبلي، وديك stickers ديال واتساب فيهم الكسكسو مكتوب فيهم جمعه مباركة، وداك الشيء ثقيل على القلب. ايوا صافي انا دايرة groupe ديال الواتساب مع صحاباتي ككاع البنات على كوكب المغرب، ضروري داك ال groupe ديال الصحابات كتصيفطي فيه وكتشاوري فيه وكتاخدي منه المشورة، وكيشوفوا صحاباتك المحترمات صاحبك المحترم شنو قال لك باش هما يقول لك باش تجاوبيه. انا كنت من هذاك النوع، خصوصا كنت باقا صغيرة ومازال برهوشه. صافي اللي قال لي نسكريني ونحطو ليهم ونضحكوا، اللي قال لي نسكريني ونحطو ليهم ونضحكوا، هي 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 كاكا كا حنا وياهم في هذاك ال groupe درنا به المحتوى في هذاك ال groupe. وشوف اش قال لي وقولي ليه وها ها ها وكي كي كي، وكيكتب داك الشعر ديال ظلموني الحبايب وفين لقيتي هذا ولوحيه في شي طارو ديال الزبل وكي كي وكوكوكوك في داك ال groupe ما سكتش. درنا stickers بوجهو، stickers بعينيه، stickers بحنوكو، ما خلينا ما عجبنا بيه. ايوا صافي واحد النهار قال لي خاصنا نتلاقاو انا وياك سعاد، خاصنا نخرجوا نتلاقاو، ما يمكنش حنا علاقتنا دازت غير حدا مني مشيتي انتي تشري الخبز وكنهضروا غير في واتساب. قلت ليه هي اللي ما تعاود، غنخرجوا غنتلاقاو، ما طلبتي غير حقوقك الشرعية الزوج الكريم، حيت حنا غير اللي تصاحبت مع شي واحد صافي واللي هو يقول لك خرجي دخلي مالكي كذا، غطي صدرك، ديري الزيف، طلعي هبطي، كيولي يتحكم فيك وتعطيه الشرعية ديال الزوج. كاين مدلوله الهبيله. دار معايا خرج معايا وقال لي شوفي غادي نرجعوا 9، غادي خصني نرجع في حالي، بحال كتهضري مع شي نسرين ولا شي بنت. قال لك هو 9 خصو يدخل، ما عرفت واش كان عنده شي غرض ولا غيتلاقى مع شي وحده اخرى مدلوله اكثر مني وهبيله اكثر مني، والله الله اعلم حسابو في راسو. قلت ليه واخا ما كاين باس، انا نيت اصلا ما كنجلسش في الزنقة مورا 9، قل كاع من 9، من داك الدرس اللي عطاني خويا وانا الدار la fac la fac الدار. ايوا صافي تقديت نتوما مالي الخير، لبست ما احسن عندي وقديت داكشي على قد الحال اللي في المستطاع واللي عندي في الدار، وانا نخرج نتلاقى معاه. تلاقيتو دار معايا البلاصة فين غيكون، لقيتو لابس كلشي الابيض، السروال ابيض، قبيه بيضة، والسبرديله بيضة، كيدق قلم الرصاص القديم ديال 10 ريال اللي كتكون عنده ديك الميمحات الفوق وهو كله ابيض. اش هاد الذوق، اش هاد الحالة، كيفاش هذا لابس كلشي ابيض كي القويلبه، وواحد السبرديله كلها بيضة وعاليه بحال دوك الصابوات ديال الفرمليات. صافي بقينا غاديين لاباس لاباس وانتي لاباس لاباس الحمد لله كلشي بخير. هي هذيك بقينا غاديين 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 مع هو خدام في المخزن ومولف السطاجات وضرب تماره معيا ما تململ، الموليات عنده كي جوج حديدات تبارك الله. وانا بقيت نمشي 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 كي الكلبة ديال القرنه. انا صافي طبت الشوفيه ديالتي بغات تطير من بلاصتها، انا صافي بغيت نموت ونمشي عند الله. وبقيت كنقول في راسي واش هذا ما عندوش في القاموس قهوة نجلسوا فيها نشربوا قهوة ب6 دراهم، محلابه نشربوا الرايب ديال 2 دراهم، شي قنت شي كراريصه ناكلو فيها غير شي خبز، غير نجلس. ايوا غادية زعما اول لقاء هذا مورا ديك التعاريفه، زيد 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 زدك هذاك هذاك زدك هذاك هذاك زدك هذاك هذاك، ما خلينا شي زنقه ما خيطناها في هذيك المدينة المحترمة. صافي العروقات هابطين معايا، ويلي هذا واش لقاء رومانسي ولا حنايا الكشافه ولا طوارق غاديين في الصحراء ولا اش هاد الشيء، اش هاد الحالة، اش هاد الفضيحة. الراجل اللي ما يكبر بك ويجلسك على الاقل في شي بلاصة درقي غير على الشمس، الله يعطيه الانقراض. غادي بيا كندور في الزناقي واش انا المقدم، وانا بقيت ساكته. سبحان الله العظيم، انا الا كان شي موقف خصني نهضر فيه على حقي كنسكت بحال الشيطان الاخرس الساكت عن حقي. هو انا كنهضر غير في داك الهبال اللي ما خصنيش نهضر فيه. ايوا صافي غاديين وانا نسولو، قلت ليه عبد العظيم واش عندك شي غرض مع 9 ولا شنو؟ قلت لي 9 خصك تمشي في حالك. انا بغيت غير باش يقول لي يمشي ولا صافي، بغيت نرجع انا هي ال chambre مع البنات نجلس، عييت مت قرعه الماء ما شراهاش ليا، بغيت نموت بالعطش. صافي وانا نسولو قلت ليه خاطر رجع 9 مع الدار كذا كذا، علاش؟ وهو يشوف فيا وهو يضحك، انا ما عرفتش شنو كيضحك في الموضوع. قال لي لا حيت بصح انا خصني كندخل للدار بكري 9 خصها تلقاني في الدار. وانا نشوف فيه وزدت كرهته وقلت ليه مع راسي واخا ودا زينة واخا فتيحه. ايوا ها انت على ساندريلا اللي خصها تدخل للدار قبل ما تجي مرت باها تسلخها، هي هادي اللي غادية معايا. اودي يا الراجل يا الطويل يا العريض، اودي يا الدكار ال provider. ايوا غاديين وكملنا في هذيك الطريق حتى وصلنا حدا مرجان اللي جاي في الخرجه ديال المدينة، ما بين la fac ومرجان راه خاصك تشدي 30 طاكسي. صافي وانا عييت وسخفت ودقدقت وبغيت غير نطيح في شي بلاصة نعس ونرتاح. وحنا نجلسو، قال لي اجي راه عييت، هو اللي راجل عيا، اجي راه عييت اجي نجلسو فوق هاد العتبة. وحنا نجلسو على شي حجار، حطينا واحد الطريف ديال الكارطون فوق دوك الحجار بحال شي عتبة وحنا نجلسو. انا فيا الشقيقة وراسي بغيت تفرقع وجاني العطش وبغيت نشرب غير شي كويس ديال تنقاد به المجاج وصافي راسي غيدير بوم كي الفكيعه. وهو عاد ما جاه يبقى يعاود ليا دوك النكت ودوك الحموضيه ديالته ودوك القصص الخيالية، انا درت وانا هزيت وانا ولد خالتي وبنت خالتي بغات تموت عليا وحده بتسطى عليا وانا ما بغيتش نتزوج بها وداك الشيء، وقال ما قال ديالو القصص الخيالية الغير ممتعة. انا صافي بغيت نتسطى، كنقول مع راسي اش بغيت انا هاد الشيء، عمرني ما تصاحبت ولا دخلت مع شي واحد ولا خرجت مع شي واحد ولا درت شي ملاقيه ولا first date ولا شي حاجة. صمت حتى عييت وفطرت على تقليت وصافي. في اطار داك الحموضيه اللي كيعاود ليا وهو يقول لي عرفتي واحد المرة انا شنو وقع ليا، واش فراسك انا الجهوي جبتو ب 16.90 وما حفظت ليه وما عمرني دخلت. قلت ليه قال لي عمري ما دخلت وما كنقرا ما كنحفظ ما قريت دوك اونتيغون وداك الشيء ما والو. قال لي عرفتي شنو وقع ليا، عرفتي ديك الرواية سميتها فكرني الله يفكرك في الشهادة. وبقى كيفكر، قلت ليه هنا رواية، قال لي ديك اللي فيها داك المغربي وديك فاطمة البزيويه وكنزه الشوافه وداك الشيء. قلت ليه La Boîte à merveilles. قال لي اييه فكرتيني. قال لي راه ديك اللي دمني فكرتيني. ومديت ليه يديه وهو يزير عليها وكيشوف فيا زعما الرومانسية. صافي وانا نزير عليه حتى انا وهو ما كيفهمش، زير عليا كيف كلامونيت كيسحب ليه مزير على شي صاحبه ولا شي ولد دربهم. صافي انا طار مني الدموع وكنغوت وقلت ليه طلق مني وطلق مني. هو عاد ما كيزيد كيزير وكيضحك. ما بقى لي حتى شي حل الا انني نضرب ليه واحد العضه. صافي وهبطت على ديك اليد باش شاد ليا يديا وانا نقول لها عم كي الكلبة، كي ديك الكلبة اللي كتكون مربوطة. عضيتها حتى لقيت فيها سناني، حيت هو حمار ما كيعرفش يتعامل مع العيالات كاع. شاد لي يدي كان غيفرقعها ليا. صافي ديك الهبطه اللي هبطت انا باش نعضو وهو يقول واه، وانا نطلع راسي ديك الطلعة اللي طلعته وهو كان مهبط راسو وانا مطلعه راسي وانا نقول ليه زدراي في داك النيف براسي بلا ما نقصد. واحد النيف عنده خارج ب2 متر كي الهايه. صافي ديك الضربة انا ضراتني في راسي في الجمجمة ديالي اللي قاصحة، فما بالك بنيفو هو. وانت عارفه الضربة ديال النيف الا غير تضربتي غير بشوية كيطيروا منك الدموع. وهو يشد في نيفو بيديه بجوج ودرق عينيه ودرق وجهو تزير ولا كيحمر ويخضر. ما فهمت حتى حاجة انا وتخلعت اش غندير عباد الله. اولي الا مات ليا هاد الهبيل في يديا، اولي عباد الله غنمشي به المؤبد وهكاك هاد الحالة درت. تخلعت، تجمد فيا الدم في عروقي، تصدمت. يلا نطقت وبنقول ليه عافاك اش بيك، اسمح لي واش لاباس كذا كذا. الحركة اللي غيحرك يديه هو يبان لي الدم هابط من نيفو، هابط هابط هابط. اش هاد الدقة درت لي ديال وحيد القرن؟ واش انا بشر ولا مدفعيه؟ واش هاد الجمجمة اللي عندي جمجمه ولا nébuleuse؟ اويلي السيد هرست ليه نيفو، الدموع هابطين ليه من عينيه والدم كيهبط. يا ربي شحال الجريمة، يا ربي غادي ندوز في الخراز. ديك الساعة ما كان لا الخراز لا والو. صافي السيد ما نطق ما تكلم، غير كيحيد يديه حتى كيشوف الدم ويعاود يرد يديه ويشد في نيفو ويشد في عينيه ويمسح الدمايات والحالة، ما نطق حتى شي كلمة. كنقول انا غير غترجع ليه الذاكرة، غيصمكني حتى ندور ولا يلوحني هنايا بشي بلاصة، ولا حنا وحده مرجان في الخلا، يشدك بنادم تما ويذبحك ويديرك كرداس وينشرك وما جاب لك حد الخبار. ما فكرتش جوج مرات وانا نوض وانا نقفض دوك الرجلين دياولي، انا اصلا عييت بالمشيه، وانا ندير واحد الجريه ديال ماوكلي ملي كيشوف شي ريخان، واحد الجريه عمرني في حياتي ما عرفت راسي عندي هذيك السرعة كلها. هشام القروج وطلقتيه، ما درتش مورايا، ما سمعتوش قال واش تابعني، واش جرى عليا، واش كيضحك، واش كيغوت، واش تابعني بالحجر، واش مات، واش سخف، ما درتش. صافي كنجري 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 شي 20 دقيقة، عمرني في حياتي ما جريت قد هكاك، الا طلعت غير للسطح نسخف. صافي وبقيت واقفة حتى دركت، تبعت بزاف وكلهت كلهت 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 كالكلبه ديال القرنه، ونتمشى شوية ونجري شوية، نتمشى شوية ونجري شوية، وركابيه مقرضين، حتى وصلت للدار اللي فيها البلاصة اللي ساكنين فيها انا والبنات. ما عرفت راسي واش هرستو من نيفو، واش فقد الذاكرة، واش تفلاشا، واش تفورماطا، الله اعلم اش درت ليه. صافي اول حاجة درتها ملي دخلت للدار، قبل ما نغسل لا رجليا لا وجهي، قبل ما يرجع لي حتى الاكسجين لبلاصتو، درت ليه واحد ال bloc من كل شيء. ما لقيتو مازال ما مصيفط لا message لا مصوني لا والو، اعلم الله اش وقع ليه. صافي بقيت انا مخبيه في الدار، la fac الدار، ما عمرني دزت مازال من ديك الزنقة فاش شفتو، ولا مشيت شريت الخبز عند داك مول الحانوت فاش تلاقيتو، وخايفة وقع ليا بحال داك اللي قتلت راجلها ودفنتو في الكراج، عاد لقاوها وعاد دوزت في مختفون. حاسه على هذاك الاحساس، كنقول السيد صفيت عليه شي نهار يجيو يترابعوا عليا البوليس ويدوني، ما كاين الوالدية غير المؤبد. وبقيت حاسه بهذاك الرعب وعايشة هذاك التانيب الضمير، وخايفة شي نهار يجيو يهزوني من وسط la fac. حتى لواحد النهار من الايام بان لي غير من بعيد هكا كما عرفتو، ما واقع عليه والو، كيبان كيضحك عادي، وارتاحيت قلت الحمد لله. صافي وتقطع هذاك الحس وانتهت هذيك الحكاية. ولكن ديك الرعب اللي عشتو راه ما عمر عاشو شي حد. انا راه دايما كنتخيلو بقى تما طايح حدا مرجان وناض فيه الدود وغمل وبقى غير العظام، وكيتسناو الناس يقلبوا على اثار الجريمة. ايوا صافي هذا ما كان، وهي هذه هي الضربة اللي ضربت بركابي، وهذه هي القصة ديالي التافهة، ولكن قلت غير نعاودها لكم تضحكوا شوية. وشكرا لكم.